تعالوا نشوف أول سفرة في إفطار رمضان. أول يوم رمضان، شوفوا سفرتنا عاملة ازاي. تعالوا نشوف النهاردة هنعمل سفرة كده جميلة ومدلعة وتفتح النفس وتفتح الشهية. معانا دلوقتي رز، حطينا عليه بصل، حطينا عليه اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا أحسن متابعين في الدنيا، عاملين ايه؟ هنصلي على رسول الله، ولايك وشير وسبسكرايب للقناة. حطينا على الرز كده بصل، وحطينا فلفل اسمر، وحطينا معلقه سمنه، وحطينا لوري وحبهان مطحون. ونروح ماسكين الرز دوت كله مقلبينه كده في بعضه بالشكل الجميل دوت. ومعانا فرختين، بسم الله ما شاء الله. ونروح جايين ماسكين الفرختين دول، بقى فرختين بلدي عتائي بقى من اللي ايه القلب بيحبهم. دول تربية ايه بقى امهاتنا كده. شايفين ايه الجمال دوت. ونروح حاشين الفراخ كده بالشكل القمر ده. في الوقت دوت بكون مولعة بقى على حلة مية على البوتاجاز. وهنسيب الفراخ تتحشي والمية تغلي. نروح نشوف هنعمل ايه تاني بعد ما نحشي ايه الفراخ كده وحطيناها تحت الجلد. وطبعا حشينا الزور وايه خليناها ايه بقى عسل عسل عسل. تعالوا دلوقتي هنروح بقى نشوف هنعمل ايه تاني بعد على ما نخلص الفراخ ديت. نروح نحط لها المية على البوتاجاز، ونخرط لها بصلاية مع طماطماية مع حبة فلفل أسمر مع لوري. سيبناهم كده على جنب. وتعالوا نروح دلوقتي معايا دلوقتي حلة اهي. دي كانت مكان تسيح السمنة البلدي، فأنا مش حبيت إن أنا إيه يعني أفضيها أو أغسلها. قلت بقى إيه نستغل مكان السمنة البلدي ونعمل إيه ننزل باللحمة اللي إحنا بنعصجها كده في نفس الحل. خلاص اللحمة معايا فكت كده وفلفلت. رحت نازلة بالبصل بعد ما خدت الصدمة كده وفلفلت. نزلت بالبصل، نزلت بمعلقة من هريسة الشطة اللي احنا عاملينها مع بعض فاكرينها. ونروح ماسكين التعصيق بتاعنا كده مع البصلة ونروح مقلبينه بالشكل القمر دوت. ماشي، حطيت كده الفلفل الأسمر، وحطيت لوري وحبهان مطحون، وحطيت حبة كده من الكزبرة الناشفة، وحطيت حبة من جوز الطيب. بلح جوز الطيب يا جماعة كلنا طبعا عارفينه، معلقة من البابريكا. ونروح مقلبين الكلام الجامد ده كله مع بعضه. ونروح ايه نشوف العصاك بتاعي كده كان شكله جميل، شكله يفتح النفس. وما ننساش معلقة القرفة الجميلة اللي بنحبها تبقى تنزل على اللحوم بتاعتنا بالشكل القمر دوت. قلبنا اللحمة كده كانت في الحلة جميلة والله. مش لازم يعني تعمليها في طاسة ولا في صينية، لا انا عملتها في الحلة على اساس ايه تاخد بقى السمنة البلدي كده وريحتها وطعمها الجميل كده. وطبعا دلوقتي كنا خلصنا الفرختين كده، ورحنا ماسكين الطماطم والفلفل الاسمر واللوري والحبهان. ورحنا ايه حاطين الفراخ كده في قلب الحلة، ونروح نازلين عليهم بال بالطماطم واللوري والحبهان والبصل والفلفل الاسمر. خلاص كده هنسيبها بقى تعيش حياتها كده. ونروح تاني على الجلاش بتاعنا بعد ما خلصنا العصاك كده. ونمسك الجلاش بتاعنا، حطينا حبة جبن كده، ونروح ماسكين نمسك الفرشة ونروح ماسكين الجلاش بتاعنا ندهنه بالشكل القمر دوت. ونروح نازلين كده باللحمة بتاعتنا كده. اللحمة بتاعتنا كان شكلها تحفة تحفة تحفة. ونروح مقلبين الجلاش بتاعنا اهوت. نروح ماسكين الجلاش بتاعنا نروح لفينه كده، ونروح رصينه في الصينية كده بالشكل الجميل ده. هنخلص بقى طبعا صينية الجلاش كلها لازم نعوزها كده سمنة من تحت اهو. ندهن الصينية كلها من تحت ومن الجناب ومن الاحراف كده. ونروح نازلين ايه بالجلاش بتاعنا اهو. خلص كده خلصنا الجلاش. رحنا ماسكينه مقطعينه بالشكل القمر ده اهو يا جماعة. بسم الله ما شاء الله كان شكله جميل جدا جدا جدا. وحاجة كده روعة. بصوا مش قادرة اقول لكم طعمه وريحته بجد حاجة تفتح النفس خالص خالص خالص. اهوت كده يا جماعة خلصنا بقى الجلاش. نروح عاملين التشريبة بتاعته. التشريبة بتاعته كانت عبارة عن ايه؟ عن بضاية، وعن كوباية لبن، وكانت ايه كيس بيكنج باودر ومعلقة نشا. بس دي كانت التشريبة بتاعته. دلوقتي بنعمل البشاميل. معايا كوباية من الزيت كده، نزلت عليهم ب6 معالق من الدقيق، ورحنا مقلبينه بشكل القمر دوت. حطيت كمان معلقة دقيق يبقى 7. ورحنا ماسكينه مقلبينه كده بالشكل القمر دوت اهو. ونروح جايين نازلين بايه باللبن بتاعي كده.
وده نقلب نقلب نقلب. انا حسيت ان الصينيه بتاعتي دي صغيره، رحت نقلها في صينيه تانية اهي، ورحنا ايه جايين مقلبينه كده. شايفين يا جماعه؟ كان والله كريمي كريمي صافي كده، جميله. حتى هو باين قدامكم وانا بقلبه، شايفين كريمي صافي كده. طبعا هنحط دلوقتي الملح الابيض والفلفل الاسمر، واهو شكله وطعمه يعني مش قادره اقول لكم. كان صراحه كان مدي البشاميل كده من صينيه المكرونه، كان طعمها جنان جنان جنان. دلوقتي حطيت الفلفل الاسمر، حطيت الملح الابيض، ورحت جايبه حبه جبن كده ورحت نازله بيهم، ونروح مقلبين البشاميل بتاعي كده. وخلاص كده طفينا عليه. تعالوا نروح دلوقتي نشوف بقى الفراخ بتاعتنا عملت ايه. الفراخ بتاعتنا اهي بسم الله ما شاء الله قربت تخش في السوا. ورحنا ماسكين الجلاش كده، نروح عاملين له التشريبه بتاعته اللي احنا قلنا عليها اهي بالشكل القمر ده. خلاص كده ونروح جايين ماسكين بقى صينيه تانية، ونروح حاطين فيها السمنه. بصوا شغل عفاريتي والله، شغل عفاريتي. ونروح ماسكين البشاميل بتاعي، نروح نازلين على المكرونه بتاعته، ونروح مقلبينه بالشكل القمر ده اهو. ونروح جايين مقلبينه كده، نحط نص المكرونه تحت اهوت. اهم حاجه تحطي البشاميل على المكرونه كلها، وتروحي واخده نصها كده، تروحي حاطاه في قلب الصينيه، وتروحي نازله باللحمه المفرومه بتاعتك. اللحمه المفرومه كانت بسم الله ما شاء الله، كانت جميله وحلوه قوي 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 اهوت. ونروح جايين نازلين كمان ببقيه المكرونه كده على الوش اهيت. هنفرد بقى المكرونه معاكم ونروح مسويينها اهيت، ونروح نازلين بايه، ننزل بالبشاميل كله بقى. بصوا البشاميل اللي كان صوصه ايه، كان تقيل كده وكان جميل جميل جميل. خلاص كده يا جماعة بقى نسويها ونروح مدخلينها الفرن. وتعالوا نشوف الجلاش لما طلع من الفرن ايه رأيكم في شكله. شكله تحفة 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 تحفة. تعالوا نشوف السفرة بتاعتنا كلها بقى، والمكرونة كانت ايه، طرية كده وكانت جميلة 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 وتحفة. وطبعا